السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد، واليوم بقدم لكم ماكينة فيليبس 3200. ليش أنا اخترت هذه الماكينة وفضلتها عن باقي المكاين الكثيرة اللي موجودة في السوق؟ أول سبب، والسبب الجوهري، إنها راح تكون فل أوتوماتيك والسعر في متناول الجميع بالمقارنة بالمكاين الفل أوتوماتيك الثانية. إيش يعني فل أوتوماتيك؟ فل أوتوماتيك يعني تطحن لحالها، يعني تحط بن يا بن ولا بن مطحون يعني، ولا بن غير مطحون، تختار درجة الطحن. نرجع ايش فل اوتوماتيك؟ فل اوتوماتيك انا تطحن لحالها وتبخر الحليب الحالة وتنزل لك القهوة الحالة. تختار انت كابتشينو ولا تي، ولا اذا ما تبي حليب امريكانو اسبريسو، تختار القهوة اللي تبيها وتسوي لك اياها فل اوتوماتيك من غير اي تعب ولا مجهود. بس تختار انت درجة الحرارة اللي تبيها، كمية الحليب اللي تبيه، قوة القهوة اللي تبيها، وتحفظ هذه الاعدادات. خلاص يصير زي كل مرة تضغط الزر وتسوي لك القهوة بالاعدادات اللي انت حفظتها. والحلو بهذا تبخير الحليب انه ينفك ويركب بسهولة جدا. يعني مثلا سويت لك كابتشينو كان باقي هذا الحليب زي ما تشوفون ربع، تفكه تحطه في الثلاجة، ترجع تستخدمه من جديد ولا تفكه وتغسله. طريقة التركيب جدا سهلة زي ما تشوفون، بس تسوي كذا ركب، تبي تشيله انشال، جدا سهل. المهم يلا خلونا نجرب. الحين راح نجرب هذه القهوة، قهوة مطحونة طبعا نفس ما قلت لكم قبل. المطحونة تحطونها في المكان اللي فوق هذا. طبعا هذه الملعقة راح تيجي داخل الكرتون الماكينة عشان تعرف المقدار اللي تحطه بالفتحة. فتحطه بالفتحة اللي فوق. تختار مثلا كابتشينو ولا لاتيه، انا ابغى كابتشينو. كيف تحول يعني بين البن المطحون والبن الغير مطحون؟ هذا بيكون غير المطحون هو قوة القهوة، اما البن المطحون تضغط بقوة هولد يعني لين تشوف العلامة اللي تحت الصغيرة ولعت. بعد ما تولع العلامة تختار كمية الموية اللي تنزل في القهوة. انا ابيها واحدة، يعني تختار 2 3. انا ابيها كمية واحدة. وكمية الحليب طبعا انا اختار 1. بعد بدي اختار 2 3 مثل ما قلت لكم. فاختار كمية القهوة واحدة ونشغل. طبعا هذا بدك ترفعه وتنزله. خلينا نقرب الكاميرا عشان نشوف افضل. زي ما تشوفون قدامكم انا اخترت كابتشينو وهذا الحليب جالس يتبخر. شوفوا لمبة الكابتشينو مولع الحين، وانا حطيت البن المطحون في هذا المكان. هنا خلص تبخير الحليب. نقرب الكاس شوي عشان القهوة تنزل اللي حطيناها. طبعا القهوة المطحونة هذه جالسة تنزل في الكوب. والحين خلصنا من كوب الكابتشينو من الماكينة، راح نسوي الاسبريسو. الحين راح اختار زر الاسبريسو، راح اختار كمية الموية وقوة القهوة. كمية موية راح احطها 3 وقوة القهوة راح احطها 3. بعدين اشغل الماكينة. الحين راح تلاحظون ان هنا البن جالس ينطحن. راح يعني ارفع الغطاء عشان تشوفونه كويس. هذا البن جالس ينطحن، وهنا القهوة راح تنزل. الحين الماكينة خلصت من القهوة، وهنا طالعوا هذا كوب القهوة، طالعوا كمية الرغوة اللي موجودة. راح اقرب وتشوفون قدامكم. للأمانة ريحة القهوة والطعم شيء خرافي. في النهاية هذا هو المختصر عن ماكينة فيليبس 3200. لو في أي سؤال في بالك اسأل بالكومنتات ولا حسابي في الانستغرام ODY 142008 يعني 14/2008. اسأل أي سؤال هناك ولا اسأل بالكومنتات هنا في اليوتيوب. وبس لا تنسون الدعم، لايك سبسكرايب ونشر المقطع في كل مكان عشان الكل يستفيد، وأي شخص حاب القهوة يستفيد بهذه الماكينة الرائعة. صح نسيت أقول قيمتها تقريبا حاليا 3400 ريال، بس أنا شريتها ب 2600. كانوا مسوين عليها عرض في أمازون، وأتوقع رمضان راح يسوون عروض يعني رمضان الجاي، أو استنى شهر 10 نهاية السنة الحالية 2021 راح يسوون أيضا تخفيضات. وبس كان معكم أحمد، نشوفكم في فيديوهات ثانية إن شاء الله. مع السلامة.